مباراة نهضة بركان والزمالك في نهائي الكونفدرالية، أنا مش هاتكلم عن نتيجة ولا مين هياخد اللقب، لأنه كده اللقب حسمه نادي الزمالك خلاص. وأنا بقول لكم نادي نهضة بركان ده مع احترامي يعني للمغرب واخواتنا المغاربة ومشجعين نهضة بركان، فريق كان يقدر يكسب لو هو فريق كويس، لكن فريق نهضة بركان فريق عادي جدا، والزمالك انا بقول لكم هو بطل الكونفدراليه. لكن انا هتكلم ان مباراه نهضه بركان والزمالك دي كشفت اكاذيب كتير وعرت لعيبه كتير. جمهور الزمالك نفخهم، ومباراه نهضه بركان دي عرتهم. يعني اول واحد هنتكلم عن الكابتن محمد عواد حارس مصر الاول من وجهه نظر جمهور الزمالك. طبعا جمهور الزمالك دايما لما بيدخل نقاش مع اي اهلاوي يقول لك محمد عواد ده راجل موهبه مفيش منها اتنين في الدوري المصري، احسن من محمد الشناوي، احسن من مصطفى شوبير، احسن من اي حارس في مصر، ويستحق حراسه مرمى منتخب مصر الاول. ده كلام الزملكاويه، لكن احنا بنتفرج على الماتشات وبنتفرج على الماتشات الحاسمه نلاقي الكابتن محمد عواد حرفيا راجل ملط حرفيا، ولا يستحق حراسه مرمى نادي في الدرجه الثانيه، مش في الدوري الممتاز، ولا انه يحرس مرمى منتخب مصر الاول. احنا هنهرج. تخيل انه الكابتن محمد عواد عقده مع نادي الزمالك اكتر من عقد محمد الشناوي ومصطفى شوبير والزنفلي او الزنفلي مجتمعين. وتخيل كرة الهدف اللي دخلت فيه، بدل ما يمسك الكرة مسك العارضة. ما شاء الله، ربنا يحفظك يا كابتن محمد عواد، ده انت لا بجد انت تستحق حراسة مرمى منتخب مصر علشان نخرج من كل البطولات، لا نوصل افريقيا ولا نوصل كاس عالم ولا اي حاجه وننام في البيت احسن. نيجي بقى للاعب تاني اسمه الكابتن حسام عبد المجيد الملقب بحسام متيب الغلابه، مدافع. قبل مباراه نهضه بركان كنت بشوف اراء الزملكاويه على كل الصفحات انه الكابتن حسام عبد المجيد ده راجل احسن مدافع في افريقيا، احسن مدافع في مصر، احسن من محمد عبد المنعم، احسن من وائل جمعه، احسن من اي مدافع في تاريخ مصر. الافواره اللي انا شفتها على حسام عبد المجيد، رغم ان انا عارف ومتاكد انه الكابتن حسام عبد المجيد ده حسام متيب مدافع متواضع جدا، عنده نقاط ضعف كارثيه، رغم انه ممكن يكون مميز في الكرات العاليه، بس كمدافع تمركزات وسرعه، قطع كرات، حاجات كتير صفر حرفيا، صفر كبير قوي والله. لكن تخيل الزملكاويه كانوا بيطالبوا انه الكابتن حسام متيب حسام عبد المجيد انه يكون هو مدافع مصر الاول ويلعب اساسي في منتخب مصر الاول. بصوا، اي حد بيلعب في نادي الزمالك، خلاص هو افضل اي حاجه في مصر. حسام عبد المجيد افضل حسام عبد المجيد في مصر، والكابتن محمد عواد احسن محمد عواد في مصر طول ما هو بيلعب في نادي الزمالك. نيجي بقى للاعب تاني، انا مقتنع بامكانياته جدا، انا مقتنع انه لعيب كويس جدا، انا مقتنع ان هو من افضل اللعيبه في مركزه في مصر. بس في افوره حصلت كبيره جدا لما كانوا بيقارنوه بعلي معلول، الكابتن احمد فتوح، وكانوا بيقولوا انه احمد فتوح ده يفصل 100 من معلول، وان هو احسن من علي معلول واحسن باك ليفت في قاره افريقيا. هو لعيب كويس، لعيب كويس، وانا على فكره مقتنع جدا انه لعيب كويس، بس هل هو احسن من علي معلول؟ لا، ده علي معلول بارقامه هو احسن محترف في تاريخ مصر. مشكلتي الكبيره جدا الافوره الكبيره اللي بتحصل.